وكل اهل حارة الضبع. يعني فوت لعنا؟ العمى هي ما حسبنا حسابها. الموت ولا السن. توزع النعم من بيتها معقول؟ يا حرام. ابو حاتم في امر من القيادة بازالة باب الحارة. ازالة شو؟ النوري ابو عصام باب الحارة، هي الغوطه الشرقية. تعال ورجينا مراج للرجل، لا تروح على الدارية تمسك، لا تطلعوا برا سوريا تمسكوا، تعالوا مسكوا هون شو ليك يا جماعة؟ هي الجبهة وهي الغوطه الشرقية 2/7/2013. تكبير الله اكبر. احتمال كبير يكون مسلح، اصحك يغدرك يا خال اصحك. اذا لقيت حالك مالك قد تكمشه اقتله بارضه. وينك يا هشام اللي عم تعمل لي حالك شوارب؟ تعال تعال فرجينا حالك هون، لك هون انت حول الميدان. ماشي. تحرير ما يسمى باب الحارة. والله تكبير.